أهلا بك في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله سأريك كيفية صناعة هذه الساعات الرائعة جدا، تحف نادرة جدا. قمنا بتحويل ساعة صغيرة إلى هذا النوع من المنتوجات. كما يمكنك الاستثمار في الفكرة بطبيعة الحال. لما لا يمكنك صناعة هذه المنتوجات وبيعها للسياح بطبيعة الحال؟ لا أقول لك هذا لكي تشاهد الفيديو فقط، أحببت أن أصنع هذا المنتوج شخصيا وأردت أن أشارك معك الفكرة. إذا أردت الاستفادة كبر الشاشة وابقى معي. على بركة الله، كما تشاهد معي هذه الساعة الصغيرة التي سنشتغل عليها في هذا الدرس. ساعة صغيرة غنية عن التعريف، ماركة كازيو، صغيرة في الحجم بهذا الشكل. بعد ذلك سنحتاج إلى قطعتين من الخشب بهذا الشكل. هذا النوع من الخشب بمقياس 12 سنتيمتر. سنقوم بقياس 10 سنتيمتر بهذا الشكل في الوسط. بعد ذلك سنقوم برسم دائرة في الوسط. بعد ذلك سنقوم بالقياس لكي نقوم برسم دائرة صغيرة في الوسط بهذا الشكل. بعد ذلك سنقوم بالتقطيع باستعمال هذا المشرط إخواني. هذا الخشب الرقيق يسهل علينا في التقطيع فقط باستعمال هذا المشرط. لاحظوا معي، سنقوم بإزالة هذه الجوانب. طريقة بسيطة جدا، ليس من الضروري أن نكون نتوفر على الآلات. حصلنا على دائرتين بهذا الشكل. الآن سنقوم بإزالة هذه الجزئية في الوسط. بعد ذلك باستعمال هذه الصنفرة سنقوم بالحك أو بصنفرة هذه الدائرة. سنقوم بقياس لكي نرى الشكل. لاحظوا معي، بعد ذلك سنقوم بالتشريط أو برسم مربع في الوسط. بعد ذلك سنحتاج إلى قطع من الخشب صغيرة جدا، نفس الخشب إخواني. سنقوم بتقطيع هذه القياسات الصغيرة بحجم الساعة التي سنشتغل عليها. الآن سنبدأ بالتلصيق باستعمال هذا السيليكون البلاستيكي. سنبدأ بتركيب هذه القطع باستعمال هذا السيليكون الذي ذكرته سابقا. الجميل في الأمر أن هذا السيليكون البلاستيكي يسهل علينا هذا العمل. لاحظوا معي المرحلة الأخيرة في التلصيق. الآن سنقوم بتجربة هذه الساعة. قمنا بإدخالها بشكل سهل جدا. هذا هو شكل الساعة. الآن سنقوم بإزالتها لكي نستمر في الصنع. الآن سنحتاج إلى أنبوب بلاستيكي. سنبدأ بتقطيعه باستعمال المنشار فقط إخواني. كما تلاحظ معي، في أغلب الأحيان نستعمل أدوات بسيطة كالمنشار وأدوات يدوية. الآن سنقوم برسم مربع بحجم هذه الساعة. بعد ذلك سنبدأ بفتحه باستعمال نفس المشرط. لاحظ معي، قمنا بإزالة هذه القطعة. سنقوم بتجربة القطع مع بعضها. سنقوم بتجربة الساعة مرة ثانية. لاحظ معي. بعد ذلك سنبدأ بتلصيق هذه الأجزاء مع بعضها لكي نحصل على قالب أو شكل دائري لساعة. سنقوم بتلصيق القطعة الأخيرة بهذا الشكل. سنحتاج إلى الألمنيوم أو ورقة الألمنيوم. يمكنكم استئصال الألمنيوم من الأدوات المطبخ الغير مستعملة. سنقوم بقص هذه الجزئية بمقياس نصف سنتيم. لاحظوا معي، قمنا بتقطيع هذه الجزئية. سنقوم بلفه على شكل دائرة باستعمال هذه القنينة. سنبدأ بالتقطيع. الآن سنقوم بتلصيق هذه الجزئية في هذا المكان أو هذه الدائرة من الألمنيوم. قمنا بتقطيع القطعة الثانية كبيرة الحجم، ستكون على شكل إطار في الشكل الخارجي. قمنا بتلصيقها باستعمال هذا الغطاء البلاستيكي. وأخيرا سنقوم بتلصيق هذه القطعة الثالثة من الألمنيوم. ستكون في خلفية الساعة بهذا الشكل. لاحظوا معي، هذا هو شكل الساعة بعدما قمنا بتلصيق جميع القطع من الألمنيوم. الآن سنحتاج إلى هذه النواة من الثمر أو عظام الثمر بهذا الشكل. سنقوم بوضع غراء الخشب كما تلاحظون معي.
لكي نبدأ على بركة الله في تلصيق هذه نواة الثمر أو عظام الثمر بشكل مائل. نستمر في التلصيق حتى ننتهي. غراء الخشب يسهل علينا في تلصيق هذه النواة أو نواة الثمر. والآن باستعمال سيليكون بلاستيكي سنقوم بتلصيق هذه القطع في الجوانب أو هذه العظام الثمر. قمنا باستعمال السيليكون البلاستيكي في الجوانب لأن البلاستيك مع البلاستيك يسهل علينا في التصاق هذه النواة الثمر. نستمر في تلصيق هذه العظام حتى ننتهي إن شاء الله تعالى. طريقة سهلة جدا. قمنا بتلصيق هذه النواة الثمر بشكل مائل. الآن وصلنا إلى المرحلة الأخيرة في تلصيق هذه العظام. نفس الطريقة نقوم بتلصيق هذه النواة بشكل مائل. الآن سنحتاج إلى قهوة بهذا الشكل. القهوة ستعطينا بعض التباين لهذه العظام في النهاية. سنبدأ بتلصيقها باستعمال هذا الغراء. نقوم بوضع القهوة بهذا الشكل. مرة ثانية نقوم بسكب هذا الغراء لكي تلتصق معنا القهوة بشكل جيد. نستمر في الطريقة حتى ننتهي من جميع الجوانب إن شاء الله. بعد تلصيق القهوة باستعمال الغراء هذا هو الشكل الذي حصلنا عليه. الآن سنمر إلى المرحلة الموالية. سنبدأ بصنفرة أو بحك هذه العظام باستعمال هذه الأداة التي تسمى في بعض الدول الصاروخ وفي بعض الدول تسمى ليمون. تختلف الأسماء لكن يبقى الهدف واحد. يمكنكم الحك بشكل يدوي لكن من الأفضل استعمال هذه الأداة لكي تسهل عليك الحك. لاحظوا معي الجمالية التي بدأنا نحصل عليها. بكل صراحة أكون سعيد عندما أحصل على هذه النتائج. لاحظوا معي جمالية العظام بدأت تظهر أو نواة الثمر بدأت تظهر معنا بشكل جيد. سنقوم بصنفرة هذا الألمنيوم من الجوانب. الآن سنحتاج إلى هذه القطع من الحديد. لتلصيق هذه القطع من الحديد أولا سنقوم ببعض القياسات البسيطة. بعد ذلك سنقوم بإحداث ثقبتين بهذا الشكل. بعد ذلك سنقوم بتثبيت هذه الجزئية باستعمال هذه البراغي. الآن سنقوم بتلصيق هذه الدائرة بهذا الشكل أو بإدخالها في مكانها. ستكون على شكل حامل لهذه الساعة. لاحظوا معي بعدما قمنا بتلصيق هذه الجزئية الآن سأقوم بالحفر بهذا الشكل باستعمال هذه الأداة. يمكنكم استعمال أي أداة متوفرة لديكم. هذه الثقوب ستكون على شكل مثبت لقطعة من الخشب. سترون النتيجة إن شاء الله. لاحظوا معي سنحتاج إلى هذه القطعتين من الخشب. ستكون على شكل غطاء لهذه الساعة من الخلف. الآن سنقوم بصباغة هذه القطع من الخشب باستعمال برنيز بني بهذا الشكل. سنقوم بصباغة القطعتين كذلك. لاحظوا معي بعدما قمنا بصباغة القطعتين الآن سنبدأ بتخليط الإيبوكسي. قمنا بوضع الكاتاليزاتور. سنبدأ بتخليط الخليط بشكل جيد. سنبدأ بالتلميع باستعمال الإيبوكسي إخواني. الإيبوكسي الذي تحدثنا عليه في فيديوهات سابقة يعطي لمعان أقوى أكثر من البرنيز ويبقى بلونه الأصلي. لاحظوا معي بعدما جف معنا الإيبوكسي هذا هو شكل الساعة الذي حصلنا عليه. أعطانا لمعان رائع جدا. الآن سنقوم بتجربة هذه الساعة. سنقوم بتثبيتها في مكانها. بعد ذلك سنقوم بوضع هذا الغطاء. ولاحظوا معي القطعة الخشبية هذا هو دورها. هل لاحظتم معي إخواني؟ طريقة بسيطة جدا. سنحتاج إلى سلسلة بهذا الشكل. سنبدأ بتركيبها أو بتثبيتها لتكون على شكل حامل لهذه الساعة. والآن وصلنا إلى المرحلة الأخيرة. لاحظوا معي جمالية هذه الساعة إخواني. بكل صراحة أكون سعيدا جدا عند الحصول لهذه النتائج الرائعة جدا. أنا شخصيا سأستعمل هذه الساعة وإذا أردت بطبيعة الحال سأقوم ببيعها. لم لا؟ أي فكرة إخواني تخطر على بالي أحاول أن أشارككم إياها. لاحظوا معي هذا هو شكل الساعة الذي حصلنا عليه.
فقط إخواني باستعمال مواد بسيطة جدا يمكنكم الاستثمار في بيع هذه المنتوجات الرائعة. قمنا بتحويل عظام الثمر والقليل من البلاستيك أو أنبوب بلاستيكي إلى تحفة إخواني. بالمناسبة أشكركم جزيل الشكر على تعليقاتكم المحفزة. لدي طلب صغير إخواني، أتمنى أن تدعمونا بالضغط على زر لايك لكي نستمر في هذا النشر أو في نشر هذا المحتوى إخواني. هذا أكبر دعم ستقدمه بالنسبة لي. إذا أردت أن تتوصل بالجديد قم بالضغط على زر سبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.